القضيه ديال البراكاج بعدا من الناحيه القانونيه، بعض الاخوان كيقول لك انه كنحسوا باللي البوليس معاهم. لا، البوليس الاخوان والاخوات ديال الامن كينطلقوا من انه هادوك عندهم الصفه القانونيه باش يعملوا النقل، وانت ما عندكش الصفه القانونيه كصاحب التطبيق، وبالتالي كيديروا خدمتهم. ولكن القضيه ديال احتجاج السياره وديال احتجاز مواطن او مواطنين كيعملوها ناس مواطنين بحالك ما عندوش الحق يمكن لك تتابعوا من بعد. راهي الناس ما كيمشيوش في القانون حتى الاخر ما كاين جوسكو بو بحال كنقولوا. اما راك انت اللي كدير التطبيق، النقل بالتطبيق، جاو واحد المجموعه ديال الناس واحتجزوك، القانون الجنائي كيعاقب على الاحتجاز. احتجوا لك السياره ديالك، القانون الجنائي عندك الحق تتابعهم. الشيء اللي يمكن يديروا هو انهم ياخذوا الرقم ديال السياره ديالك ويعلموا بك، او انت متواجد في واحد المكان خص يعيطوا للشرطه اللي غتكون راهن اشارتهم ومستعده تقدم لهم هذه الخدمه بسرعه كافيه، وتجي سياره النجده ولا يجيو رجال الامن بالطريقه اللي بغاو وهما اللي يوقفوا لك السياره ديالهم، لانه هما اللي عندهم الصفه الضبطيه. اما المواطن العادي بحالك الشافر ديال الطاكسيات وغيره راه ما عندهمش هذه الصفه. وراني بغيت نقولها للاخوان اصحاب الطاكسيات اللي كيديروا هذا التصرف، راكم كتعرضوا نفسكم للمساءله القانونيه. راه كتلقاو دوك الوليدات مساكن شبان وشابات اللي باغيين يديروا النقل بالتطبيق بحال سمعناهم دابا، ما مسالمين جدا، ما كيعرفوش هذا الصداع كله، كتلقاهم ساهلين. اما راه يتابعك، تمشي له الطوموبيل 15 يوم ويخلص الخطيه، ما كاين حتى مشكل. ولكن في نفس الوقت مسطره اخرى موازيه غيدير محامي ويتابعك انك احتجتيه هو وسيارته، حيت ما عندكش الحق، انت ما عندكش الصفه الضبطيه، ما يمكنش لك دير شرع يديك. حنا في دوله الحق والقانون.